السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ ça va انتي؟ انا في البحر ما شاء الله، بلاصتنا toujours Bournemouth، meilleur beach هنا في الانجليز. كانت مطلطقة، دوكا راهي 8:30 تاع الليل، ما حبيتش نصور عباك الفتنة والفسق. انا ضربنا فيها الشوا، الحمد لله يا ربي. انا في البحر، تقدر دير شوايه مور 6 تاع العشيه، قانون يقول هكذا، تسمى تبع القانون وراك تستمتع ما شاء الله. هذه بورنموث، انا بعد بصح ماناش. هذه بلاصتنا تانيك، toujours هكدايا عيشو bien الحمد لله. انتيك هذا هو البحر تاع الناس. ضربنا فيها اللحم شوايا، دوكا السيد يشوي ليها واسمو، راك تعرف شوية تشكتشوكة. في العشية يجيبو الكلاب تاعهم تما عادي، صح في النهار ولا كاين اللي يجيب بصح يشدو ما عندوش الدروة. هذا هو البحر نقي ما شاء الله. ديك شو يعاود يولي البحر ويعاود يولي مدو الجزر. ما شاء الله نقي كدا. الناس راهي دير paddling، هذيك يقولها بالانجليزية paddling، هادي هي فهمت paddling. كاين اللي يدير sport يجري، كاين اللي تسمى كل واحد عايش حياته. خاوتي العزاز واش نقول لكم انا، كل واحد عايش حياته، هذه هي. قام يديروا sport، راك شو هذاك بال vélo، هاوليك وراه هاوليك بال vélo، تلقاهم يجريو les sportifs هنايا. اللي عندهم واسمو electric scooter راهو ب electric scooter، اللي يدير footing راهو بال footing. ما عسكش كاع، عايش حياتك ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. مليحة هنا quiet، الرمل تاعهم هذا جابوهم اسبانيا شراوه هاد العام، زادو عمروه هاك تشوف الفوق، الفوق كانت هكا كدا ما شاء الله. OK خاوتي، فيديو برك صغير نقول لكم تهلاو في روحكم. هاوليك scooter electric scooter هذا كي تشوف خضر كريوه، هذا كريوه بلا واحد l'application ها تلوكيه وتخلص وعادي وراك تزهر. هادي ما شاء الله. هاوليك pier Bournemouth pier، ها هاوليك Bournemouth pier. هادي الناس راك تشوفهم لك les musulmans، ها الزهر هم طايحين les musulmans، ها باقي السوارة كاع اللي جاو هذوك اللاجئين جدد هم طايحين تما، هم يضربوا في واسمو المواكل السهرية. اليوم رانا الاثنين خاوتي، ما نحبش نجي انا هنا ال week-end. اليوم déjà اقسم بالله العظيم غير البحر كاع طلطق كاع هنا، وانا بعاد راني نقول لكم طلطق تسمى شغل ضرب حتى الفوق مطلطق، وزيد ضرب هاد الجهة كاع مطلطق. اليوم حال شباب تسمى الحمد لله ضربنا دوك واحد السمان هكذا حال شبيب انتيك. Essaye profiter parce que الانجليز هادية كان ما تبروفيتيش. هاو السيكول، ها تشوتشو مالح يقولوا السيكول هنا. هاو ينطيكي، هاو restaurant شباب، ها هو فيه تيراس هنا. هنا كيف كيف restaurant ما شاء الله. ومن بعد ان شاء الله دوك نبوجيو هنا على droite، نديرو فيها ال shower، douche. هادو هما البحر تاع الناس. والسيد فيها هدايا يا خو. يو تشوتشو مالح السيد فيها، والله حوته جبتها. عليك هذه هي الانجليز ما شاء الله، يعرف يعيش خاوتي. هم اللي ميزلمو يضربوا في الشاي. ها قلت لك حاشاكم اجلكم الله. كاين واحد الطوالات هنا، هاتو نديكم باش ما تبقاوش نويكم من بعيد تسمى. هذا تاني كاو يدير فيها الشوايه، حنا نلهيها. هاديك لا ضربنا اللحم الحمد لله يا رب، هذا من فضل الله. ما حبش نصور كي ناكل، ماشي ملاح ماشي ملاح تما الزوالي يشوف كدا، ما نحبش. شو قال لك no dogs وجابوا ال dogs. باقي مو 6 تاع العشية عندهم ضرورة. هادو رافد مع الديسكو، ها normal عادي. ها كاين غامبا شامبو، كاين parking لها. هام les toilettes خاوتي، ها باطل. لا الانجليز باطل للاسف. ولينا نصوروا هاد الامور، اما حنا les musulmans لي نقيين. هام ليك كاي طوموبيل تاعك غابا، هادي هي. راهي ال shower هادي، هاي خارجت منها ال shower. وشوف شو خاوتي النظام هما كاش منظمين. هات نوريكم عفسه. شوف النظام، شوف هنا كي تعوم في البحر هاد الجهة ما كاش كلاب. شوف لا لقيتو كلب ابصقوا على وجهي الهولير. وهذه هي الجهة كاين الكلاب تما. انا وين كنا ما على باليش، تما لو كان تروح منا ما هاي لقاو لي كلب منا. ها وما يسبكتيو على بال نجحو خاوتي، يسبكتيو. هاي ما كاش. ها لا parce que يسبكتيو. هدايا شوف البلاصة هادي هنا كانت واحد l'ascenseur هنا، ها وراه يدي هنا طاح واسمو طاحت. هنا هم يعاودوها هاك. هاو lifeguard قلعة 6 تاع العشية هم طوب ما طب مثلا يقول لك مركز الزواج. ها هم طوب. ها واش كيما قلت لكم النظام خاوتي، كلب ما يسعى حاشاكم وجلكم الله. ها الناس اللي تخدم بلادها اللي انتيك راح ما يعسك، يعسوك غير دول العالم الثالث. هاي الحاجة هاديك حاجة. هذه هي ال shower تاعنا. ها نجي نبان ندوش ان شاء الله هنا ابل في. هادو بالانجليزية حفظوا خاوتي، تقولون beach hut، نكتب HUTS huts. كاين hat تسمى معناتها كاسكيطه، هذيك لا تنكتب HAT hat كاسكيطه. كاين les Américains يقولها كاسكيطه، ولا كاين اللي يقولها واسمو شاشيه، شاشيه يقولها hat. فهمت الواحد كي يزقلها هنا. كان حنا هنا بالانجليز كاسكيطه يقولها ال cap، بصح les Américains يقدر يقول لك hat كاسكيطه، ça dépend. عليك خاوتي، ها انتيك كوسطو حتى تبقى ما شاء الله، الله ما شاء الله. وليك ليها شوها ماشي نقا ما شاء الله، كاع والو كاع والو كاع والو كاع والو، parfait. ما كاش الزواج. شوف وين تدور تلقى مطر. قالوا لي ما كاش الزواج صح. خاوتي انا شوية مقلبل في راسي. يشربوا بصح يرموها، يرموش كان البيعة هنا الوابي تاعنا كاع يشربوه كاع علاه بلادنا يا اخ. وك علاه ما كاش التعليم تاعنا ضعيف، weak education تاعنا weak، very weak. علموناش في المسيد، كان يقول لك علمونا، والله ما علمونا، وما كش القوة كيف يعلمونهم طيح. او ربي هذا يسرقوها، هذا قال لك هم يسرقوه. شوف شحال من متر تلقاو واحد هم كاوه. وهنا اقسم بالله يا خاوتي كاش كانوا يجريو برك، دوكا راهي 9 تاع الليل تسمى خلاص، هما يجيو مول الخدمة 5 تاع العشية 6 راك تعرف، مول الخدمة هنا يجيو يجريو، c'est des sportifs فهمتيك. نعم لك بابيش تاعهم مع les jeunes فهمتيك normal. مكاش la belle vue هنا تربط ال vélo تاعك. Me. هذا البنات صغار مشاربين. قالك ما هو يقول لك مركز الزواج. لا رحمة ربي. هاي دوش واحدة أخرى. ها هاي خاوتي، ها جيب برك معاك واسمو. هاي لك دوش. أنا نعاود نولي خاوتي العزاز. هم طوب شو ها. I'm still single. هاي تضحك. جيبها بلط بلط تبلعات جيبها طوب. انا واش نقول لكم خاوتي العزاز، ان شاء الله كاع الزواليه كاع طلعوا ان شاء الله la belle vie la belle vie la belle vie، تموتوا ب la belle vie ان شاء الله، كاع نموتوا ب la belle vie. هادي parce que la belle vie c'est la belle vie. ان شاء الله كاع طلعوا خلاص. هادي هيا تهلاو في رخوم خاوتي، ونشوفوكم ان شاء الله فيديو جديد. و normalement طابنا واسمو ضربنا فيها الحمد، دوك نضربو واسمو تشكتشوكا بزيت الزيتون وعلى الجمر، يا على الجمر على الجمر، او يشوي او يشوي. هيا تهلاو خاوتي، ما كاش الزواج. هادو تانيك تكريهم شو ها ليلوات تكريهم ها. ما كاش الزواج madame mademoiselle mademoiselle، هم يقولوا لي ما كاش زواج مادموزيل. هذه هي، هادو هما les Anglais كنا معاهم قدامهم نلعبو بالون هكذا عاقلين. يا انا ليها حنا الفوق خاوتي العزاز، اتهلاو. هاي هاو البحر كاع نقي شو ها ما شاء الله. شو حنا في الجزائر تعوم الزيكو بلادنا هادي اللي تغيدنا. بعد يقول لك علاش راكو تهضروا بلادنا كيش ما دابا بلادي تطور خو، بلادي شابه على هاد البلاد، واش لا شابه عليها الجزائر، وما حبوش يطلقوا هادوك اللي راس هادوك عصابة. هيا تهلاو خاوتي، السلام عليكم.